واخا كندوز رمضان غير راسي، مهم ضروري الطبيله ديال الفطور تكون منوعه. اجي نشارك معكم اليوم الفطور ديالي، ولا عجبكم قادم نشاركو معكم. هنايا نوجد الحريره هي الاولى، شوية ديال العدس، شوية ديال الحمص، بصله، مطيشه هكا مطحونه، شوية ديال القزبر معدنوس، شوية ديال الكرافس، وغادي ناخدو شوية ديال الزيت العطريه، غنديرو بزار، سكينجبير، خرقوم، شوية ديال الملون غذائي، الملحة، وغنرويو كلشي ونخليوه يطيب. من وراها غنديرو شوية ديال المطيشه ديال الحوك، شوية ديال السمن من الاحسن يكون حار، وشوية الشعرية، وغندوروها بالطحين. ندوزو نقادو المقيله ديال الكروفيت. في مقيله غنديرو شوية زيت العود، مطيشه محكوكه، شوية ديال ورقة سيدنا موسى، الثومه، والقوام غنديرو ملحة، كمون، بزار، وشوية التحميره. هادشي كامل غنخلطوه حتى يغلى، عاد نزيدو شوية ديال الكروفيت وواحد جوج بيضات هكا من الفوق. نديرو فرماج شرائح هو اللي.